والله، لكن الحمد لله انهم في موقف شرف. سمعت في موقف شرف في امر الدوله وفي ما يصلح للاسلام والمسلمين ضد الاعداء. الله جل وعلا في هذا اليوم المبارك ان يغفر لهم، وقد عاشوا في حياتهم العملية عيشة سعيدة قوية، قاموا بمساعدة الشعب والقيام بعملهم على أحسن وجه مطلوب، وهم في مهمة عمل قاموا بها في منطقة تهامة في البرك، ثم ذهبوا منها بعد إكمال المهمة. نسأل الله يجعلهم في عداد الشهداء.